السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في قناة دينا للطبخ والحلويات، ودائما مع الوصفات الجديدة. جبت لكم اليوم وصفة تحلية أو الياورت بذوق الشيكولا، كريم ديسير أو الياورت، يشبه الياورت بالضبط، وأفضل ومن أكثر من الياورت. هذه التحلية رائعة جدا، ممكن راح تشبعوا منها، لذيذة جدا، وراح تجربوها بمقادير بسيطة. كريم ديسير بذوق الشوكولا رائع جدا ولذيذ جدا جدا. بالنسبة للتزيين أنا كان بقى لي كمية من البسكوي، الفلون هذا أو الدانيت كريم ديسير هذا تاع الشوكولا، كنت زينته أنايا من تحت في الأسفل، حطيت فيه كوكاو وبسكوي مرحي اللي كان فضل لي من الوصفة السابقة تاع الحلوى تاع الكاطو اللي خدمت به، الكاطو اللي كنت رمت بهم الكاطو، واللي هو بسكوي والكاوكاو اللي كنت ريحيتهم خلطتهم مع بعض ورمت بهم الحلوى تاع الشيكولا. الكميه اللي بقات لي احتفظت بها، هذيك الكميه اللي بقات لي زينت بها الكؤوس هذا، حطيتهم من الاسفل، تقدر تحطوا فيها في الاسفل وتقدر تنحيوا هذيك البسكوي مع المكسرات مع الكاوكاو، تقدر تحطوا من تحت البسكوي والكاوكاو، اللي عندها تحط واللي ما عندهاش ما تحطش حسب الرغبه تاعكم. انا هذه الاضافه كنت ضفتها من عندي، وانتم اذا حبيتوا تقدروا تحطوا الياورت وحده، تحطوا الياورت وحده في الكيسات، وتقدروا تزينوه بالبندق من فوق. تزيين تزينوه بالبندق حسب الرغبه تاعكم وحسب كل وحده والظروف تاعها. نروحوا مباشره للمقادير وطريقه التحضير. عندي علبه تاع ياورت كراميل، وعندي عطر البندق، عندي الحليب، عندي 4 ملاعق كبيره سكر عادي، عندي ملعقتين كبار تويسكو كما راكم تشوفوا هذه، عندي ملعقتين كبار تاع بودره تويسكو، بودره الحليب اللي هما ملعقتين كبار يكونوا معمرين مليح بومبي، عندي ملعقه كبيره كاكاو بني، وملعقه كبيره زبده، وملعقتين كبار نشاء الذرة. هذه هي المقادير اللي حنستعملوها. عندي هنا ناخذ كاسرولة ونحط فيها 3 كيسان ونص من الحليب. انا استعملت هنا حليب تاع الشكاره لانه خفيف، راح نحط فيه ملعقه نتاع حليب بودره. عندي هنا 3 كيسان ونص تاع حليب، انا حطيت هنا قدامكم 3. عندي هنايا ملعقتين كبار غبرة تويسكو، 3 كيسان ونص حليب مع 4 ملاعق كبيرة سكر، راح تجيكم الحلاوة هذه مضبوطة بالضبط، تكون مريقلة. 4 مغارف سكر كبار، وعندي ملعقة كبيرة كاكاو بني، دائما يكون منخول، من نحطوش مباشرة، نصفيه أولا، نصفيه في صفايا. وعندي ملعقتين كبار نشاء الذرة يكونوا معمرين مليح بومبي، دائما الكيل بالمغرف تاع الاكل اللي ناكلوا بها كما راكم تشوفوا. ملعقتين كبار نشاء الذرة، وعندي هنا ملعقه كبيره حليب بودره. هنا اللي عنده الحليب تحط، اللي ما عندهاش تقدر تستغنى عليه. انا الحليب تاع الشكاره يجيني خفيف، خفيف بزاف، حطيت فيه باش تجيني البنه فيه، حطيت فيه مغرف كبيره حليب بودره. وعندي الرشه تاع الملح او رشتين تاع الملح باش تجيك من التحليه تجي بنينه. عندي هنايا عطر البندق، السر هنا في التحليه هذه عطر البندق راح يعطيها واحد البنه رائعه جدا جدا، يكون لذيذ، راح يجيك مبنين ما تشبعوش من هذه التحليه، وراح ما لكمش راح تستغناو عنها نهائيا. ونتمنى تروحوا تجربوها باسرع وقت باش تخبيوها رمضان باذن الله. وصفه رائعه ولذيذه جدا جدا. نخلط هنا المكونات مليح مع بعض حتى تذوب المكونات تندمج مع بعض، ودائما الخلط يكون بالفوي، نخلطه بالفوي حتى تذوب النشا والمكونات الاخرى. نحطوا الخليط تاعنا بعد ما يذوبوا، نحطوهم فوق النار تكون متوسطه، ونبقى نحرك مع الخلط المستمر. هنا ضفت نص كاس تحليب، نص كاس كما راكم تشوفوا. حطيت في الاول 3 كيسان وزدت نص، ودائما سعه الكاس هو 250 ملي، الكاس تاعي يوزن 250 ملي. حطيت في الاول 3 وزدت نص، نحطه مع فوق النار حتى يوصل درجه الغليان. وهنا نروحوا نزينوا هذا البسكوي اللي كان بقى لي من الحلوى هذيك اللي كنت حطيتها قدامكم،
الحلوى تاع الشيكولا. هذه الكميه اللي بقات لي منها البسكوي والكاكاو المرحي اللي كنت خلطتهم مع بعض ورمت بهم الحلوى السابقه في الفيديو السابق. اي بسكوي عندكم استعملوه، انا استعملت بسكوي كاسكروط والكاكاو المرحي محمص ومرحي. خلطت نفس الكميه، نفس الكميه كاكاو نفسها بسكوي. مرحيين يكونوا كيما راكم تشوفوا، يكونوا رقيق. كل ليفيغين كيما راكم تشوفوا ليفيرين نحط فيه ملعقتين كبار بسكوي وكاكاو مرحي. هنايا هذه المرحله هذه اللي تحب ديرها، اللي عندها دير وتحطها، واللي ما عندهاش ما ديرهاش، لانه هنايا احنا استعملنا ياغورت، يعني حسب الرغبه تاعكم تقدروا تحطوها وتقدروا ما تحطوهاش، لانه وصفه هذه ياغورت فقط. ولكن اذا كي تحطوها راح تزيدكم بنه اكثر. انا حطيته لانه كان متوفر عندي حطيته. اللي ما عندهاش تقدر ما تحطوش، تحطوا مباشره الياغورت في الكؤوس فقط، ياغورت وحده. هنايا بعد ما حطيت الكاكاو والخبز، عفوا بعد ما حطيت الكاكاو والبسكوي مرحيين حطيتهم في الكؤوس. زدت هنايا كميه من عطر البندق، حطيت في الاول وزدت هنايا كميه من عطر البندق، لانه يعني الرائحه تاعو رائعه جدا. البندق لذيذ جدا، راح تجيكم فيها الريحه تاع البندق، وراح تجي بنين جدا، ما راكمش راح تشبعوا منها. هذه التحليه حقيقه يعني رائعه جدا. كما راكم تشوفوا هنا راه بدا الخليط يعقد، كما راكم تشوفوا راه يبقبق هنايا الخليط. كما راكم تشوفوا هنا بدا يبقبق. هنا نطفي عليه النار وبدا يعقد الخليط. هنا بدا يعقد كما راكم تشوفوا، النار تكون متوسطه. ودائما نخلط بالفوي مع الخلط المستمر باش ما يلزقناش في الاسفل، في اسفل الطاوه. هنا مباشره بعد ما نطفي عليها النار نحطوا عليها مغرف كبيره، ملعقه كبيره مارغرين، مغرف كبيره تاع مارغرين، والعلبه تاع الياغورت كما راكم تشوفوا، مغرف كبيره تاع مارغرين. ونخلطوا وهي سخونه، نخلطوها مليح وهي سخونه، ونضيف لها علبه تاع ياغورت كراميل. هنا بالنسبه للياغورت كراميل هذا اللي عنده هذا الياغورت تحطوا، اللي ما لقيتش هذا الياغورت تقدر تحط الاخر تاع الياغورت الاخر اللي ما فيهش الكراميل، هذا او الاخر. كما راكم تعرفوا الكراميل، ياغورت كراميل كاين انواع منه، كاين هذا وكاين الاخر. هذا فيه الكراميل والاخر اللي ما فيهش، كاين زوج انواع. وعندي هنايا علبه تاع ماء، بنفس العلبه حطيتها ماء باش يجينا القوام يكون خفيف ما يكونش ثقيل. علبه تاع ماء بارد، ونخلطه مع الخلط المستمر. هنا نحطوا علبه فقط واحده تاع ياغورت ذوق الكراميل، ونخلطه مع الخلط المستمر. نخلطه مليح مليح مليح، تخلطوا جيدا. صدقوني هذه التحليه راهي في منتهى البنه، يعني الذوق تاعها رهيب جدا. هنايا كما راكم تشوفوا انا حطيت الكاس الاول كي عمرته، كانت الكاكاو تخلط لي مع الياغورت. هنايا حطوا هذه الطريقه، حطوا مغرف كبيره وحطوها كما هذا الشكل، وصبوا الياغورت تاعكم في الكؤوس كما راكم تشوفوا. بهذه الطريقه ماهوش راح يطلع، بهذه الطريقه الكاكاو ماهوش راح يطلع الفوق. كما راكم تشوفوا نحط المغرف ونصب الخليط، حطوا مغرف من فوق الكاس وصبوا الخليط تاعنا. ماهوش راح يتخلط الكاكاو مع الياغورت. هذه التحليه كما راكم تشوفوا اذا كانت الكؤوس تاعكم صغيره راح يدي لكم 6. انا الكيسان تاعي هنايا كبار، ليفيرين تاعي صغار، عفوا كبار، خذاو لي 5، جاتني 5 كؤوس تحليه. واذا كانت ليفيرين تاعكم صغار تقدر دير لكم حتى 6 حبات، حتى 6 كؤوس. وهذا هو التقديم تاعها، هذه الشكل تاعها النهائي. كما قلت لكم تقدروا تتخلاو على الكاكاو والبسكوي، اللي ما عندهاش كاكاو وبسكوي تقدر تحط الكريم ديسير هكاك وحده، ونزينوه من فوق. اللي عندها البندق، هي اللي عندها البندق تزين بالبندق من فوق، اللي ما عندهاش دير كاكاو كما حطيت انايا. كاكاو يكون كامل صحيح، ماهوش مرحي،
كما شفتوا من تحت حطينا كاوكاو مرحي، ومن فوق كاوكاو يكون كامل او صحيح ماهوش مرحي، حبة كاملة. هذا هو التزيين تاعها. هنا بعد ما كملنا التزيين تاعها نحطوها في الثلاجة تبرد. بعد ما تبرد مليح نقدموها وهي باردة. تحلية من أروع ما يكون، لذيذة جدا. صدقوني إذا جربتوها ما كنتش راح تستغنوا عنها نهائيا. تحلية رائعة وبنينة جدا جدا بمقادير بسيطة، وراح نكتب لكم المقادير تلقاوها دائما في صندوق الوصف. وهذا هو الشكل تاعها بعد ما بردت. كما كنت قلت لكم الكاس تاعي يوزن 250 ملي. انا استعملت هنايا لتر حليب تاع الشكاره، كان بقالي منها ربع كاس تاع حليب فقط اللي كانت بقات لي من اللتر. التحليه هذه حطيت فيها 3 كيسان ونص حليب، وربع مغارف كبار سكر، 2 مغارف كبار تويسكو، وملعقه كبيره كاكاو، ملعقتين كبار نشاء الذرة وعطر البندق، وملعقه كبيره كاكاو. يعني مقادير بسيطة راح تحصلوا على تحلية رائعة جدا جدا. ومغرف كبيرة زبدة، وعلبة تاع فلو كراميل، علبة تاع ياغورت كراميل. تجدون المقادير دائما مكتوبة في صندوق الوصف. وهذه التحلية بشكلها النهائي كما راكم تشوفوا، راه طرية جدا ولذيذة جدا جدا. وملعقتين كبار يكونوا نشاء ذرة، يكونوا معمرين مليح تاع نشاء ذرة، يكونوا بومبي. وعطر البندق ضروري في التحلية هذه باش البنة هذيك تجي بنينة، باش الذوق تاعو يجي بنين ويجيكم رائع جدا. نتمنى تجربوه، تروحوا تجربوه في أسرع وقت. وإلى اللقاء، مع ألف سلامة.